الصياد الضارب. أخطر الطائرات الروسية التي تهدد أمريكا وحلفائها. أشعلت الحرب الأوكرانية فتيل حرب عالمية جديدة، ولا تشير المعطيات بأن هذا الصراع سيبقى حبيس الحدود الأوكرانية، فالحلفاء الغربيين بدأوا بحشد منصات صواريخهم وأحدث طائراتهم في دول شرق أوروبا تحسبا لأي توسع روسي آخر. كذلك الأمر بالنسبة لروسيا التي شكلت حزاما عسكريا على طول حدودها يتضمن أسلحة ردع ومسيرات شبحية. في هذا الفيديو عزيزي المشاهد نستعرض لكم القدرات القتالية والمواصفات العامة لمسيرات سوخوي 70 أو خوتنيك، أحدث شبح جوي روسي. المواصفات العامة. أو خوتنيك، وتعني باللغة الروسية الصياد أو هونتر بي، وهي مسيرة شبحية من الجيل الخامس من تصميم وتطوير مكتب سوخوي، ويلاحظ التشابه الكبير بينها مع الطائرة الشبحية الأمريكية X-45 والصينية تيانيانغ في التصميم الخارجي. اهتم الصانع الروسي ببناء هيكل مسيرة الصياد الضارب من مواد مركبة وخليط من المعادن المشتتة للحرارة والمصة لموجات الرادار، وطلاء خاصا لذات الأغراض، مما يؤدي إلى فقدان البصمة الحرارية للطائرة وعدم تتبعها من قبل الصواريخ الحرارية المضادة للطائرات. يبلغ طولها 14 مترا والمسافة بين أجنحتها 19 متر، أي أنه أكبر من عرض أجنحة القاذفة سو 34. كما يبلغ وزن الصياد فارغة 22200 كيلوغرام، ووزنها بأقصى حمولة يصل إلى 25000 كيلوغرام. تعمل الصياد الضارب بمحرك تيربو نفاث ثنائي المراحل من نوع L41F1، وهو يؤمن القدرة على تسارع حتى 1.4 ماخ بمعدل تسلق يصل إلى 211 متر بالثانية، وسقف تشغيلي يبلغ 59,000 قدم بمدى طيران أكثر من 5000 كيلومتر. وتستطيع البقاء في الجو ل24 ساعة تحليق متواصل دون تزود بالوقود. ومستقبلا سيتم تزويدها بمحرك شبحي من نوع ساتورن SDLA 30 مع فتحة جديدة لتقليل بصمتها الحرارية والرادارية. ويخطط الروس لإطلاق طائرات أوخوتنيك من السفينة الهجومية الروسية الجديدة إيفان روجوف القادرة على حمل 4 طائرات بدون طيار من طراز أوخوتنيك للقيام بمهام الاستطلاع والضرب. وستدخل مرحلة التصنيع التسلسلي في عام 2023، وستستخدم على نطاق أوسع في عام 2024. أجهزة الرصد والقتال. تم تصميم مسيرة الصياد الضارب سو 70 خصيصا لاختراق الدفاعات الجوية الكثيفة، بما في ذلك أنظمة الصواريخ الحديثة المضادة للطائرات وحتى مقاتلات العدو المأهولة. التقنيات والأنظمة الإلكترونية المستخدمة في سو 70 لا تزال روسيا تحيطها بهالة من السرية، لكن ما تم تسريبه عن مسيرة صياد أنها تحمل أجهزة رصد ليزرية وبصرية وأجهزة تعمل بالأشعة تحت الحمراء، كما ستزود بمجمع راداري متطور شبيه بما لدى مقاتلات الجيل الخامس الروسية سو 57 ونظام الملاحة بالقصور الذاتي وعبر الأقمار الصناعية. ويفترض أن تؤدي طائرة أوخوتنيك مهمتها في قصف الأهداف المراد تدميرها بالتنسيق مع مقاتلة الجيل الخامس سو 57 وحسب توجيهاتها. التسليح. تمتلك مسيرة سوخوي 70 أو خوتنيك بوابتين لحمل الذخائر داخل هيكلها، وبمقدورها حمل ترسانة تصل إلى 2.8 طن من الأسلحة، بما في ذلك صواريخ كروز خ 59 MK2 الذي يبلغ مداه 310 ميل مع توجيه بالأقمار الصناعية. ولمواجهة التهديدات الجوية تتسلح أوخوتنيك بصواريخ جوجو للقتال الجوي خلف مدى الرؤية من نوع كي 77M بسرعة تحليق تتجاوز 4 ماخ، وهي قادرة على تتبع أي جسم طائر من ارتفاع 80 مترا وحتى 25,000 متر وضمن نطاق 240 كيلومتر.
وتعمل عبر تقنية الرادار النشط، ما يعني أن مسيرة الصياد الضارب قادرة على احتلال الفضاء الذي تحلق به في دائرة يبلغ قطرها قرابة 500 كيلومتر. كما يمكن تحميل مسيرة الصياد بقنابل دقيقة موجهة بالليزر من نوع كاب 500 كي آر، بالإضافة لقنبلة دريل بوزن 500 كيلوغرام التي تتضمن مجموعة من الصواريخ القتالية الموجهة ذاتيا، وهي قادرة على تدمير رتل من الدبابات أو المدفعية، ويبلغ مدى عملها بعد إطلاقها من الطائرة ما يزيد على 30 كيلومترا، رغم أنها لا تمتلك محركات في مكوناتها. التاريخ التشغيلي. قامت مسيرة أوخوتنيك بي بأول رحلة طيران لها في أغسطس آب من عام 2019 فوق مركز اختبار الطيران الحكومي في تشاكالوف في أسترخان، واستغرقت الرحلة الكاملة 20 دقيقة، ولم تشارك في معارك حقيقية، بخلاف أنها نفذت هجمات غير عادية على مواقع للمعارضة في سوريا. وبحسب خبراء عسكريين فإن الساحة الأوكرانية بيئة مناسبة للزج بمسيرة الصياد في خضم المعارك، خاصة بعد خسارة الروس للعديد من المقاتلة المأهولة والقوات البرية. لمحة عن مقاتلة سوخوي 57 التي ستقود الصياد الضارب. هي طائرة شبحية مقاتلة من الجيل الخامس لا يكتشفها الرادار، ويلقبها حلف الناتو بفيلون أو المجرم. بدأ العمل في مشروع إنتاجها في العام 1990 وحلقت لأول مرة في عام 2010. ويعمل الروس على إصدار خاص بمقعدين من مقاتلات سوخوي 57 والتي من خلالها ستقود سربا من مسيرات الصياد الضارب. يبلغ طول الشبح الروسي 22 مترا وبارتفاع 6 أمتار وبعرض 14.2 متر، ويبلغ وزنها فارغة 18.5 طن، وعند أقصى حمولة 37 طنا شاملة الوقود والذخائر. تعمل سوخوي 57 بمحركين نفاثين لم يكشف الستار عنهما حتى اليوم، بمقدورهما دفع الطائرة للتسلق بسرعة 360 مترا في الثانية وحتى ارتفاع 21 ألف متر، وبسرعة قصوى تصل إلى 2.7 ماخ، أي ما يعادل 3300 كيلومتر في الساعة، ضمن نطاق عمليات يصل إلى 5600 كيلومتر. وتمتلك مستودع ذخائر داخل هيكلها يتسع ل10 مقذوفات متعددة الأنواع والأغراض، لكن الأكثر شيوعا هي قنابل كاب 500 الموجهة بالليزر عالية الدقة. وفي نهاية الفيديو عزيزي المشاهد، برأيك هل تشكل مسيرات الصياد الضارب سو 70 الروسية خطرا حقيقيا على القوات الأمريكية؟